Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. اهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد لليوم. Guys، بعتذر كثير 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 عن قطعتي الطويلة عن اليوتيوب. 6 اشهر، معقول يا زلمة الك قلب تقطع عنهم 6 اشهر؟ 6 اشهر؟ 6 اشهر، اخر فيديو له 6 اشهر. متأكد؟ هيك تقريبا، يمكن 6 اشهر. هلا بشوف. 5 اشهر؟ بس sorry، خلص، بس sorry عن جد، عن جد sorry عن جد. يعني بس عندي اسباب مقنعة كثير. درس وهيك وشهادة. وهيك يعني عندي اسباب مقنعة، بتمنى تعذروني. المهم، فكرة فيديو اليوم هو فقرة مزنخ. سكتشات عن كتير كتير مهضومين السكتشات وبيضحكوا. يلا روحوا شوفون. بس guys، كمان نسيت لكم انه ما تنسوا تشتركوا بقناة حسن، رح يكون رابط تبعها تحت بال description. يا زلمة اتركنا بقى بدنا ننام. شو بك؟ عم بلن alarm ك. انت ايش عم برن alarm ك ليه؟ بعد نص ساعة. شو بك؟ عم بلن alarm ي. Okay بجي بكره، bye. بس بس خنقتيني، لك شو بعيوني؟ خلص بقى، شو بعيوني؟ نزل ايدك بحط هيك بتجي بلك كمامة، كمامة بهالكورونا. يا زلمة شو هالتعقيم الزايد؟ الليلة ما رح ننام جنبك، مكونن كورونا. So guys، لو منكم وصلنا هيدا الفيديو، ما تزعمونا بال like وال share وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد. Bye، بشوفكم فيديو جديد.